باب لا يدخل الدجال المدينة وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن السوريين قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم يوما حديثا طويلا عن الدجال فكان فيما يحدثنا به أنه قال ياتي الدجال وهو محرم عليه أن يدخل ركاب المدينة فينزل بعد الصباح التي تلي المدينة فيخرج إليه وما زال رجل وهو خير النداء قال من خيار الناس فيقول أشهد أنك الدجال الذي حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه فيقول الدجال ورأيت إن قتلت هذا ثم أحييته هل تشكون في الأمر فيكون لا فيقتله ثم يحيي فيقول وطم والله ما كنت فيك أشد بصيرة مني اليوم فيريد الدجال أن يقتله فلا يسلط عليه وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن نعيم بن عبد الله بن عبد الله المجيب بن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على أنقاب المدينة ملائكة لا يدخلها الطاعون ولا التجال وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا يزيد بن حارون قال أخبرنا شعبة عن قتادة أنس رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المدينة يأتيها الدجال فيجد الملائكة يحرسونها يحرسونها فلا يقربها الدجال ولا الطاعون إن شاء الله باب وما جودا وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن الزبير قال حدثنا اسماعيل قال حدثني ابي سليمان محمد بن ابي عتيق عن ابن شهاب بن عبد الله بن الزبير ان زينب بنت ابي سلمة حدثت عن أمي حبيبة بنت ابي سفيان عن زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها وعنكم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوما فزيا يقول لا اله الا الله ويل للعرب من شر قد اقترب فتح اليوم من ردم ماجوجا من ردم وما وماجوجا مثل هذه وحلك باصبعيه بها والتي تليها قالت زينب بنت جحش فقلت رسول الله يا وفينا <applause> الصالحون قال نعم إذا كثر الخبث وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وحي قال حدثنا ابن